حاشوخ دهو حلوفين بريخموك وخوخ ميطولوثن مدوينت للعام الذونخ ذينو عمهم مرلو تعلن أحين ودي لفرو بخرو دي ثوم من ثوم عم يولو ذد ماكخ نفشي وسف الحاشي فزحور أبو مطلوثا نلبش كلن حاشو بحاشي شوفحونا سيق لبغنيزو نسجد لفروت حش على الأبين نودر روحو محيونيثو قنومت لوثو شموهت لوثو ذو سيد لو مدركو قالوا قري ليسون يا كلمة الله الذي كشف لنا بتجسده بها مجده يا وحيد الآب الذي مات من أجلنا بنعمته وصلب بإرادته لكي يرفعنا إلى سماء قدسه ويدخلنا إلى ملكوته أيها الختن السماوي الذي دعا الأمم والشعوب إلى عرسه إليك نتضرع لترأف بنا يوما يحل فرح العذارى المستعدات وتأتي بغتة ساعة مجيئك الرهيبة ويشرق ظهورك الذي به ترتج السماوات وتستحوذ الرهبة على كل المخلوقات وتأخذها الدهشة والحيرة من عظمة وقارك عندما تخرج الخمس الحكيمات ومصابيحهن نيرات وتترك الخمس الجاهلات خارج خدرك وسروجهن مظلمات عندما تستقبلك الحكيمات بوجوه مسفرة وهن فرحات والجاهلات بوجوه كالحة وهن متضرعات عندما تضيء مصابيح الحكيمات أمامك وقد تأهلنا للدخول إلى عرسك والمهملات يمكثن خارجا باكيات نادمات عندما تدخل الحكيمات إلى عرسك مبتهجات ويغلق الباب دون الجاهلات فيقفن خارجا كئيبات عندما ترتقش الحكيمات في العرس وهن شاكرات والجاهلات خارجا نادمات حزينات عندما تنشد الحكيمات بأصوات المجد ومصابيحهن مضيئات والجاهلات يولولن خارج العرس بمصابيح مظلمات عندما تظهر حكمة الحكيمات في مصابيحهن المضيئات ويبدو بغمامة حالكة ظلام الجاهلات ويخيب أملهن في الدخول إلى عرسك فلا تطرحنا
يا رب في تلك الساعة الرهيبة مع الجاهلات إلى الظلمة الخارجية، ولا توقفنا خارج خدرك يائسين من رحمتك الإلهية. اللهم لا تطفئ مصابيح نفوسنا في وليمتك السماوية، ولا تحرمنا من طلعتك البهية ربنا، ولا تغلق باب رحمتك دوننا، ولا تنزل عقاب عدلك بنا، بل انظر إلينا بعين الرحمة وعاملنا بالرأفة، وأهلنا أن نلقاك يوم ظهورك بثياب طاهرة نقية ومصابيح مشتعلة نيرة، وأن نستقبلك بغير خزي مع الأنبياء والصالحين، ونرتل لك مجدا مع المدعوين الخالدين، ومع من دعوتهم إلى وليمتك من المختارين، فنرفع لك مجدا معظمين أباك الصالح وساجدين لروحك القدوس الآن وكل آوان وإلى أبد الآبدين.